كنا قاعدين انا وشابين هون، فما نسمع الا صوت خبط، حسيت انا شيء طيرني، فاذا به القذيفه اجت من هون. الحمد لله رب العالمين ما حدا تاذى فينا. الحمد لله. وهي اثر الدمار، كان شظايا الصاروخ مبينة هون، هسه قذيفه الصاروخ مبينة، بس الشباب اخذوها. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر.